لله الدخول ديالي كان جد ايجابي، الحمد لله، هذا توفيق من الله سبحانه وتعالى، والحمد لله حنا تايقين في راسنا وعازمين اننا نقدموا. الحمد لله الدخول ديالي كان جد ايجابي، الحمد لله، هذا توفيق من الله سبحانه وتعالى، والحمد لله حنا تايقين في راسنا وعازمين اننا نقدموا مونديال التاريخ ان شاء الله اللي يفرحنا حنا المغاربة كاملين. وكما كيعرف الجميع ان حنا المغاربة شعب شغوف كرة القدم. كنبغي نشكرهم على الدعم ديالهم الدائم وكنشكرهم من هذا المنبر، وان شاء الله يكونوا معنا في المقابلة القادمة كما هذه المقابلة اللي فاتت، وان شاء الله نفرحوا كاملين ان شاء الله. صراحة ما كاينش علينا شي ضغط، صراحة جميع اللاعبين تايقين في ريوسهم، والمدرب كما حنا ثقة كبيره. هادشي اللي كيخلينا اننا نقدموا اداء جيد، وان شاء الله كما قلت لك نزيدوا ونشتغلوا اكثر باش نفرحوا حنا الشعب كامل المغربي. تا هما واحد الفرقة تيلعبوا مزيان، ولكن حنا من اليوم غنبداو نخدموا مزيان ونبريباريو باش نديروا واحد الماتش يكون زوين ويكون فيه résultat زوين بحال البارح ان شاء الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله داكشي من عند الله، ولكن حنايا غنبريباريو، غنبقاو نخدموا باش نريكوبيريو باش نديروا واحد ال résultat زوين.